البارح شفنا كامل الاستقبال الملكي لأسود الأطلس اللي كانوا مع الأمهات ديالهم، وانتبه رواد مواقع التواصل الاجتماعي إلى علامة الحزن اللي كانت باينة على وجه اللاعب المغربي سليم أملاح اللي ما كانتش مع الأم ديالو. سليم أملاح ملي كانت عنده 13 عام توفات ليه الأم ديالو قدام عينيه بسبب نزيف داخلي على مستوى الدماغ، وبعد وفاة الأم ديالو تصاب سليم أملاح بصدمة نفسية، ولكن قدر يتجاوزها ويحول هذه الصدمة النفسية إلى حافز معنوي. رواد مواقع التواصل الاجتماعي تعاطفوا بشكل كبير مع سليم أملاح ووجهوا له العديد من رسائل التعاطف، خصوصا وأنه حقق الحلم ديال الأم ديالو ولا لاعب محترف في كرة القدم. وتألق سليم أملاح رفقة باقي اللاعبين في مونديال قطر 2022 وحصلوا على المرتبة الرابعة في كأس العالم كأول منتخب عربي وإفريقي كيوصل نصف نهائي كأس العالم. والبارح قام صاحب الجلالة الملك محمد السادس باستقبال أعضاء المنتخب الوطني المغربي بعد أدائهم المتميز في مونديال قطر 2022 وقام بتوشيحهم.